السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم على قناة وفاء كروشيت مع اختكم وفاء. اليوم غنخدم معكم واحد الغرزة جميلة سميتها غرزة الباف او غرزة حبة العدس. هادو هما الاسماء ديالها، عندها استخدامات متعددة. كنمكن لكم تخدموا بها شعر مثلث اولا مستطيل، كنمكن لكم تخدموا بها كشكول، طاقية، يعني هي تخدموا بها اي حاجة حبيتو. كنتمنى تتبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخير، ما تنسونيش في اللايك والتعاليق، واللي مازال ما اشتركتش في القناه تشترك وتفعل الجرس باش توصلوا دائما بالجديد. يلا باش نشوفوا الطريقه على بركه الله. اول حاجه كديروا الدائره السحريه، كنطلعوا بثلاث سلاسل، واحد زوج ثلاثه، وكنخدموا داخل الدائره 12 عمود، وبين ثلاثه الاعمده كنديروا سلسلتين. دابا درنا ثلاث سلاسل الاولى هي اول عمود، جوج الاعمده كنديروا جوج السلاسل، واحد زوج، من بعد كنخدموا ثلاثه اعمده، من بعد كنديروا جوج سلاسل، ثلاثه الاعمده، جوج سلاسل وثلاثه الاعمده. من بعد كنسدو العقيده ديالنا بحال هكذايا، كيكون عندنا ثلاثه الفراغات، واحد زوج ثلاثه. من بعد كنطلعوا بثلاث سلاسل، واحد زوج ثلاثه، وكنمشيو لاول فراغ عندنا هنايا كنخدموا فيه ثلاثه اعمده بلفتين، واحد زوج ثلاثه. من بعد كنديروا جوج سلاسل وكنعاودوا في نفس المكان ثلاثه الاعمده بلفتين. من بعد كنخدموا خمسه سلاسل، واحد زوج ثلاثه أربعة خمسة. كنمشيو هاد الفراغ هذا كنسدو فيه بغرزة حشو. من بعد كنديرو خمسة سلاسل، زوج ثلاثة أربعة خمسة. كنمشيو لهاد الفراغ الآخر كنخدمو ثلاثة الأعمدة بلفتين، واحد زوج ثلاثة. كنديرو جوج سلاسل، واحد زوج، كنخدمو ثلاثة الأعمدة بلفتين في نفس الفراغ. من بعد كنطلعو بثلاث سلاسل، واحد زوج ثلاثة، كنقلبو العمل ديالنا. كنمشيو لهاد الفراغ هذا، هذه هي غرزة الصدفة. كنمشيو لهاد الفراغ كنخدمو صدفة واحدة أخرى، يعني ثلاثة الأعمدة، سلسلتين، ثلاثة الأعمدة.
من بعد كنخدمو 5 السلاسل، 1 2 3 4 5. كنجيو هنايا لهاد الفراغ كنسدو بغرزة حشو، كنخدمو 5 السلاسل، 1 2 3 4 5، وكنجيو لهاد الفراغ هنايا عاوتاني كنسدو بغرزة حشو. من بعد كنخدمو 5 السلاسل، 1 2 3 4 5، وكنجيو لهاد الفراغ كنخدمو 3 الأعمدة بلفتين. من بعد كنديرو 2 السلاسل وكنخدمو 3 الأعمدة بلفتين. من بعد كنطلعو 3 سلاسل، 2 3، كنقلبو العمل ديالنا وكنخدمو عاوتاني في نفس الفراغ 3 الأعمدة. يعني هاد الخدمه اللي من الجناب دائما كتعاود، هاد غرزه الصدفه كتبقى ديما كتعاود معنا كما قلت لكم. 3 الاعمده بلفتين، 2 السلاسل، 3 الاعمده. من بعد كنديرو 5 السلاسل، 2 3 4 5، كنجيو لهاد الفراغ هنايا كنسدو بغرزه حشو. واحد 2 3 4 5 سلاسل، وكنجيو لهاد الفراغ هذا كنخدمو فيه الغرزه المنتفخه. كناخدو 8 لفات فوق الكروشي، هذه هي الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه، الخامسه، السادسه، السابعه، وهذه الثامنه، وكنخرجوا منه الكروشي ب8. من بعد كنسدو بغرزه منزلقه. من بعد كنديرو 5 السلاسل، 1 2 3 4 5، وكنسدو بغرزه حشو في هذا الفراغ هذا. من بعد كنمشيو ب5 السلاسل، 1 2 3 4 5، كناخدو 2 لفات فوق الكروشي وكنخدمو 3 الاعمده بلفتين. 1 2 3. من بعد كنديرو 2 السلاسل، كنخدمو 3 الاعمده بلفتين. 1 2 3. من دابا كطلعوا ب3 سلاسل، 1 2 3، كنقلبوا العمل ديالنا، كنجيو للفراغ كنخدموا فيه 3 الاعمده بلفتين. 1 2 3، 2 السلاسل، 1 2. من بعد كنخدموا 3 الاعمده بلفتين في نفس الفراغ.
كنديرو 5 السلاسل، 2 3 4 5. كنسدو في هذا الفراغ هذا بغرزة حشو، كنعملو 5 السلاسل، 2 3 4 5. كنجيو هذا الفراغ هذا كنسدو بغرزة حشو، كنعاودو 5 السلاسل، 2 3 4 5. كنعاودو نجيو لهاد الفراغ كنسدو بغرزة حشو، كنعاود 1 2 3 4 5. كنجيو لهاد الفراغ كنسدو بغرزة حشو، كنعاود 1 2 3 4 5. كنوصلو لغرزة الصدفة وكنخدمو الصدفة. كنخدمو 3 الأعمدة بلفتين، 1 2 3، 2 السلاسل و3 الأعمدة بلفتين، 1 2 3. من بعد كنطلعو ب3 السلاسل، 1 2 3. كنقلبو الخدمة ديالنا، كنعاودو نخدمو 3 الأعمدة، جوج السلاسل، 3 الأعمدة، من بعد 1 2 3 4 5 السلاسل. كنسدو في هذا الفراغ هذا كنحسبو 1 2 3 4 5. وكنجيو لهاد الفراغ هذا كنخدمو فيه الغرزة المنتفخة. كناخدو 8 اللوية تاع الكروشي، الاولى، الثانية، الثالثة، الرابعة، 5 6 7 و8. كنخرجو منهم الخيط وكنسدو بسلسلة. من بعد كنخدمو 5 الغرز، 1 3 1 2 3 4 5. كنجيو لهاد الغرزة هادي، عفوا لهاد الفراغ هذا كنسدو بغرزة حشو. كنعاودو 5 السلاسل، 2 3 4 5. كنعاودو نمشيو لهاد الفراغ كنخدمو فيه غرزة منتفخة. كناخدو 8 اللويات على الكروشي، 2 3 4 5 6 7 و8. كنخرجو منهم الخيط وكنسدو بسلسلة. من بعد كنخدمو 5 السلاسل، 1 2 3 4 5. كنجيو لهاد الفراغ هذا وكنسدو بغرزة حشو. من بعد كنخدمو 5 السلاسل، 2 3 4 5. وكنخدمو غرزة الصدفة اللي هي 3 الأعمدة، 2 السلاسل، 3 الأعمدة. جوج السلاسل و3 الأعمدة. من بعد كنطلعو 3 سلاسل، كنقلبو العمل ديالنا وكنخدمو غرزة الصدفة. درنا 3 الأعمدة، 2 السلاسل و3 الأعمدة.
من بعد كنديرو 5 سلاسل، 3 4 5. كنجيو لاول فراغ كنسدو بغرزة حشو، كنعاودو 5 سلاسل، 3 4 5. كنجيو لاول فراغ للثاني فراغ كنسدو بغرزة حشو، كنعاودو 5 سلاسل، كنجي للفراغ الموالي كنسدو بغرزة حشو. من بعد كنخدمو 5 سلاسل، 2 3 4 5. كنجيو لهاد الفراغ كنسدو بغرزة حشو، 1 2 3 4 5. الفراغ الموالي بغرزة حشو، 1 2 3 4 5. الفراغ الموالي غرزة حشو، 1 2 3 4 5. كنشوفو الصدفة كنخدمو 3 الأعمدة، 2 3. كنخدمو 2 سلاسل و 3 الأعمدة، 1 2 و 3. من بعد كنطلعو ب3 سلاسل، 1 2 3. كنقلبو العمل ديالنا وكنخدمو الصدفة، 3 الأعمدة، 2 سلاسل و 3 الأعمدة. من بعد كنخدمو 5 سلاسل، 2 3 4 5. كنجيو لاول فراغ كنسدو بغرزة حشو، من بعد 5 سلاسل، 3 4 5. كنجيو للفراغ الموالي كنخدمو فيه غرزة الباف، كنجبدو 8 اللويات فوق الكروشي، 2 3 4 5 6 7 و 8. كنخرجو منهم الخيط كاملين. كنسدو سلسلة ونخدمو 5 غرز، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. كنسدو في الفراغ الموالي، من بعد كنخدمو 5 سلاسل، 2 3 4 5. وكنجيو لهاد الفراغ هنايا كنخدمو غرزة الباف، كناخدو 8 اللويات فوق الكروشي، الاولى، الثانية، الثالثة، الرابعة، 5 6 7 وهادي 8. كنخرج منهم الكروشي، هي شويه كتعكس. كنسدو سلسله، كنخدمو 5 سلاسل، كنسدو في هذا الفراغ غرزة حشو، من بعد كنديرو 5 سلاسل. كنجيو عاوتاني لهاد الفراغ هذا كنخدمو غرزة الباف، هادي اللويه الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه، 5 6 7 و 8. نخرجو من الكروشي، كنسدو سلسله، من بعد 5 سلاسل، كنسدو في الفراغ، كنديرو 5 سلاسل وكنديرو غرزة الصدفة.
كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا اخواتي. يعني بالنسبه للشال غتبقاو تعاودوا نفس الخطوات حتى كتوصلوا للقياس اللي بغيتو. يعني هاد الغرزه هذيك الا حبيتوها تكون كبيره بطبيعه الحال كتزيدوا عدد اللفات، قلتلكم ديروا 10 12، ولا بغيتوها صغيره كديروا 5 ولا 4 على حسب اللي عجبكم. كنتمنى تكونوا استفدتوا وتعجبتكم الغرزه. ما تنساونيش في اللايك والتعليق، واللي مازال ما اشتركش في القناه تشتركوا وتفعل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. والى اللقاء في عمل قادم ان شاء الله.